شو صار فيه؟ شو صار فيك هلا؟ كلاب يا جوجو. وحارث عم تستشهد يا توتو جوجو. لا جينا جينا جوجو جينا. يا رب يا رب يا رب يسترك يا رب يا الله يا رب. دنيا عمارنة بنت أخت الشهيدين حارث همام حشاش، كان يدللني بكل وديني هون، بوديني بكل وديني على خير، بوديني بكل اشتريلي بشتريلي والله بقى أيام بتجنن. حارث بقى يوديني كل مكان، بقول وديني مع أصحابك، بوديني بشتري لها بشتريلي وديني وديني وديني. لما بقيت أميل عليه بقى يشتري، بقى يعمل لي أي اسكيكات تعظم من بالعيال. كنت مع قلت له وين حارث وين معاذ؟ قال لي معاذ طالع. قلت له وين حارث طيب؟ قال لي مستشهد. قال لي بحبك بعيد علي والله إن شاء الله. وحكى طلعت في صدري اليمين. الله يرحمهم، بحبهم كتير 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 كتير. كل بدون على أي مكان باكلهم، يشتروا لي أي إشي. هذا المنزل الذي كان المأمن لجوليا تحول إلى ركام يمتلئ بالذكريات الحزينة. تنظر إليه من القمة بعينين حزينتين، تتفحص منزل خاليها همام وحارث الذي بقي منه البعض من قطرات الدماء وركام فوق الذكريات.